واش في اخباركم اشنو موجد لينا هذا المطعم في كاس افريقيا؟ جوائز خاصة الا توقعتي النتيجة صحيحه المنتخب المغربي، وعروض عائلية باثمنه جد مناسبه، واهم حاجة ناقلين الماتشات كاملين ديال كاس افريقيا. هادشي كله غتلقاو عند مطعم البيت الدمشقي اللي كاين في حي الرياض الرباط، وحتى الفرع الجديد ديال حسان اللي كاين في شارع مولاي عبد الله حدا محطة القطار المدينه. كاينه formule الاولى عندنا فيها 6 les pièces crispy مع 4 ديال les pièces broast مع يطرو كوكا و les frites ديالها. crispy ديالهم فكرني غير في مسحب ديال البيك، صراحة بنين، طيب مزيان، جوده الدجاج واعرة ومقرمش. واخا ماشي التخصص ديالهم ولكن راه كيصرعوا البروست. الفريت كيجيب واحد les épices زوينين. عندنا اختيار في قرعه كبيرة ديال الصودا. هاد ال formule راه يقدروا ياكلوا فيها ثلاثه. البيت الدمشقي راه هو المطعم الوحيد في المغرب اللي عنده كبسة الهام. هاد ال formule الثانية راه بلمسه خليجية وديال العائله. كاينه ال formule الثانية كاينه فيها كبسة viande، كبسة دجاج مع brochette لحم و brochette poulet، وكاينه فيها كبسة الهام. ثمن هاد ال formule 298 درهم ويقدر ياكلوا فيها اربعه. كبسة ديالهم مصروعه لدرجة كتحببك فيها واخا تكون ما عمرك ما دقتيها، والدجاج عندهم الفتيل، العطريه داخله مزيان مع اللحم. اول مرة جربت الكبسه قلت ما عنديش مع الاكل الخليجي، والله يسمح غير ذاك المطعم اللي جربت عنده. اما كبسة الهام وبالذوق ديالي بالنسبة ليا هي الرقم واحد. وراه قالوا لي وقت ما فاز المنتخب راه غادي يفرقوا الحلوة بالمجان على الزبائن. الكادوات كتزيد القيمة ديالها الا وصل المنتخب لل finale. ولقينا عندهم المحاشي رائعين.